إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليماً كثيراً. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولاً سديداً يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزاً عظيماً. أما بعد، أيها المسلمون، اعلموا رحمكم الله تعالى أن الدنيا دار ابتلاء وفناء، وأن الآخرة دار جزاء وبقاء. جعل الله الدنيا وسيلة للآخرة ومزرعة لها، فانشغل الناس بها عن الآخرة، وتمكن حبها من قلوبهم، وافتتنوا بها، وانصرفت إليها همومهم، وانشغلوا عما خلقوا له بما خلق لهم. قال الله تبارك وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. تهاون الناس بعبادة الله لأن قلوبهم معلقة بالدنيا، وهذا والله أعظم المخاطر وأكبر المصائب. هذا هو الداء الذي أعيا الأطباء، هذا هو الداء الذي أعيا الأطباء. إذا تعلق القلب بالدنيا لم تنفع فيه المواعظ ولم تؤثر فيه الزواجر. إذا تعلق القلب بالدنيا صار أقسى من الحجر. إذا تعلق القلب بالدنيا أعرض عن الحق وانقلب كالكوز مجخيا، لا يعرف معروفا ولا ينكر منكرا إلا ما أشرب من هواه. إذا تعلق القلب بالدنيا هانت عليه أوامر الله فتركها، وهانت عليه حرمات الله فارتكبها. إذا تعلق القلب بالدنيا غفل عن الآخرة، لأن الدنيا والآخرة ضرتان، إذا أرضيت الأولى أسخطت الثانية. قال صلى الله عليه وسلم: من أحب دنياه أضر بآخرته، ومن أحب آخرته أضر بدنياه، فآثروا ما يبقى على ما يفنى. وقال وهب بن منبه رحمه الله: الدنيا والآخرة كرجل له ضرتان، إن أرضى إحداهما أسخط الأخرى. ولهذا كان سيدنا ومعلمنا صلى الله عليه وسلم يقول: ما لي وللدنيا، ما أنا في الدنيا إلا كراكب استظل تحت شجرة ثم راح وتركها. وإن امرأ باع أخراه بمعصية من المعاصي يأتيها لمغبون. ومن تشاغل بالدنيا وزخرفها عن جنة ما لها مثل لمفتون. وكل من يدعي عقلا وهمته فيما يبعد عن مولاه مجنون. قال بعض السلف: لا تخدعنكم الدنيا عما خلقتم له، لا تخدعنكم الدنيا عما خلقتم له، عراة دخلتموها وعراة تخرجون منها، عراة دخلتموها وعراة تخرجون منها. وقال بلال بن سعد رحمه الله: والله لكفى به ذنبا أن الله عز وجل يزهدنا في الدنيا ونحن نرغب فيها. والله لكفى به ذنبا، هذا الذنب وحده كاف، أن الله سبحانه يزهدنا في الدنيا، يزهدنا في الدنيا، يزهدنا في الدنيا ونحن نرغب فيها. قال ربنا سبحانه: يا أيها الناس إن وعد الله حق
فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. وبين لنا حقيقتها سبحانه فقال: اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال ربنا سبحانه: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. فيا أيها الناس، هذا وصف ربكم للدنيا، هو ربها وهو خالقها وهو أعلم بحقيقتها، فلا تغتروا بها فتخسروا أخراكم، لا تغتروا بها فتخسروا أخراكم. قال الحسن البصري رحمه الله: والله الذي لا إله غيره لقد أدركت أقواما كانت الدنيا أهون عليهم من التراب الذي تمشون عليه. والله الذي لا إله غيره لقد أدركت أقواما كانت الدنيا أهون عليهم من التراب الذي تمشون عليه. وقال إبراهيم بن الأشعث: سمعت الفضيل بن عياض رحمه الله يقول: لو أن الدنيا بحذافيرها عرضت علي حلالا لا أحاسب بها يوم القيامة لكنت أقذرها كما يقذر أحدكم الجيفة. لو أن الدنيا بحذافيرها عرضت علي حلالا لا أحاسب بها يوم القيامة لكنت أقذرها كما يقذر أحدكم الجيفة إذا مر بها أن تصيب ثيابه. إن لله عبادا فطنا تركوا الدنيا وخافوا الفتنا، نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. قال عبادة بن الصامت رضي الله عنه: يجاء بالدنيا يوم القيامة فيقال: ميزوا ما كان لله عز وجل منها وألقوا سائرها في النار. ميزوا ما كان لله منها وألقوا سائرها في النار. وقال صلى الله عليه وسلم: الدنيا ملعونة ملعون ما فيها إلا ذكر الله وما والاه وعالما أو متعلما. وقال صلى الله عليه وسلم: اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة. فاحذروا الدنيا عباد الله، احذروا الدنيا غاية الحذر، فكم صرعت من أقوام وكم خدعت من آخرين. كم من مفتون بها قد ضيع الصلوات، وكم من متعلق بها قد انتهك الحرمات، وكم من مخدوع بها لا تؤثر به المواعظ والآيات، وكم من مغرور بها لا تزجره الزواجر والعظات. وقد جاء في الأثر: من قدم الدنيا على الآخرة طمس الله نور وجهه ومحق ذكره وجعله من أهل النار. فأخرجوا الدنيا من قلوبكم يا عباد الله، أخرجوا الدنيا من قلوبكم حتى تستقيموا على دين ربكم سبحانه. فكم سمعنا من المواعظ وكم سمعنا من الخطب وكم سمعنا من الآيات والعظات، وكم نصحنا العلماء والدعاة، ولم تتغير علاقتنا مع الله، ولم نترك الذنوب التي نحن مصرون عليها. والسبب هو حب الدنيا والتعلق بها. هذا هو السبب الأكبر الذي صرف القلوب عن الحق وصرف القلوب عن الآخرة، لأن حب الدنيا رأس كل خطيئة. وإذا رأيتم الرجل
إذا رأيتم الرجل يتثاقل عن الطاعات ويتهاون بالواجبات فاعلموا أن الدنيا قد تغلغلت في قلبه واستحكمت على فؤاده وسحرته سحرا يصعب تخليصه منه. عن جعفر بن سليمان قال: سمعت مالك بن دينار رحمه الله يقول: اتقوا السحارة، اتقوا السحارة، اتقوا السحارة، فإنها تسحر قلوب الناس. وقال الإمام الشافعي رحمه الله: ومن يذق الدنيا فإني طعمتها، وسيق إلينا عذبها وعذابها، فلم أرها إلا غرورا وباطلا، كما لاح في ظهر الفلاة سرابها، وما هي إلا جيفة مستحيلة عليها كلاب همهن اجتذابها، فإن تجتنبها كنت سلما لأهلها، وإن تجتذبها نازعتك كلابها، فطوبى لنفس أولعت قعر دارها، مغلقة الأبواب مرخا حجابها. فانظروا إلى الدنيا بعين البصيرة عباد الله، انظروا إلى الدنيا بعين البصيرة لا بعين البصر، انظروا إلى الدنيا بعين البصيرة لا بعين البصر، فإن من رأى الدنيا بعين البصيرة عرف قبحها وعرف حقارتها وعرف دناءتها فأعرض عنها، وانصرفت همته إلى الدار الآخرة، إلى الدار الباقية. أما من نظر إلى الدنيا بعين البصر ولم يتفكر فيها ولم يعتبر فإنه سينخدع بها ويتعلق بها ويرتاح إلى مجالسة أهلها، ولا يألف الإنسان إلا نظيره، وكل امرئ يصبو إلى من يشاكله. قال الله تبارك وتعالى: واضرب لهم مثل الحياة الدنيا، واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح، وكان الله على كل شيء مقتدرا. وقال ربنا سبحانه: وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. وقال تعالى على لسان مؤمن آل فرعون: يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. وقال سبحانه: قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى. وقال سبحانه: بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. فيا من تمكنت الدنيا من قلوبكم وعصيتم فيها ربكم وغفلتم فيها عن آخرتكم، أين عقولكم؟ أين عقولكم؟ لماذا لا تتفكرون؟ لماذا لا تستبصرون ولآيات ربكم تتدبرون؟ أما سمعتم ماذا قال ربنا عن الدنيا؟ فيا عجبا كل العجب لمصدق بدار الخلود وهو يسعى لدار الغرور، وإن امرأ دنياه أكبر همه لمستمسك منها بحبل غرور. عن سهل بن سعد رضي الله عنه قال: مر رسول الله صلى الله عليه وسلم فرأى شاة ميتة شائلة برجلها، فرأى شاة ميتة شائلة برجلها، فقال: أترون هذه الشاة هينة على أصحابها؟ قالوا: نعم يا رسول الله. قال: والذي نفسي بيده للدنيا أهون على الله من هذه على صاحبها، والله لو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعوضة ما سقى كافرا منها شربة ماء. وقال علي بن أبي طالب رضي الله عنه: طوبى للزاهدين في الدنيا الراغبين في الآخرة. وقال بعض السلف: إذا كانت الآخرة في القلب جاءت الدنيا تزاحمها، وإذا كانت الدنيا في القلب لم تأتها الآخرة ولم تزاحمها، لأن الآخرة كريمة والدنيا لئيمة. وقال مالك بن دينار رحمه الله: بقدر ما تهتم للدنيا يخرج هم الآخرة من قلبك. تزود من حياتك للمعادي، وقم لله واعمل خير زادي، ولا تركن إلى الدنيا كثيرا فإن المال يجمع للنفاد. تأهب للذي لا بد منه فإن الموت ميعاد العباد. أترضى أن تكون رفيق قوم لهم زاد وأنت بغير زاد؟ قال نبيكم صلى الله عليه وسلم: إذا دخل النور القلب انفسح وانشرح. قالوا: وما علامة ذلك يا رسول الله؟
وما علامة ذلك يا رسول الله؟ قال: الإنابة إلى دار الخلود، والتجافي عن دار الغرور، والاستعداد للموت قبل نزوله. أسأل الله تعالى أن لا يجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، وأن لا يفتنا فيها، وأن يخرجنا منها على أحسن حال، وأن يطيل فيها أعمارنا على طاعته. إن ربي جواد كريم. أقول قولي هذا وأستغفر الله سبحانه لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. كتب الحسن البصري رحمه الله إلى أمير المؤمنين عمر بن عبد العزيز كتابا قال فيه: أما بعد يا أمير المؤمنين، فإن الدنيا دار ضعن وليست بدار إقامة، وإنما أنزل إليها آدم عقوبة، فاحذرها يا أمير المؤمنين، فإن الزاد منها تركها، والغنى فيها فقرها، تذل من أعزها وتفقر من جمعها. فلو أن خالقها لم يخبر عنها خبرا ولم يضرب لها مثلا، لكانت قد أيقظت النائم ونبهت الغافل، فكيف وقد جاء من الله عنها زاجر؟ فما لها عند الله وزن وقدر، وما نظر إليها منذ خلقها. ولقد عرضت على نبينا صلى الله عليه وسلم مفاتيحها وخزائنها، فأبى أن يقبلها صلى الله عليه وسلم، وكره أن يحب ما أبغضه خالقه أو يرفع ما وضعه مليكه. زواها الله عن الصالحين اختيارا، وبسطها لأعدائه اغترارا. قال صلى الله عليه وسلم: إذا أحب الله عبدا حماه من الدنيا كما يحمي أحدكم مريضه الماء. وقال عبد الله بن عباس رضي الله عنهما: يؤتى بالدنيا يوم القيامة في صورة عجوز شمطاء، أنيابها بادية وخلقتها مشوهة، فتشرف على الخلائق يوم القيامة، فيقال لهم: أتعرفون هذه؟ فيقولون: نعوذ بالله من معرفة هذه. فيقال: هذه الدنيا التي تناحرتم عليها، وبها تقاطعتم الأرحام، وبها تحاسدتم، وبها تباغضتم، وبها اغتررتم عن الآخرة. ثم يقذف بها في جهنم، فتنادي ربها: يا رب أين أتباعي؟ فيقول الله عز وجل: ألحقوا بها أتباعها. فالله يا عباد الله في الاجتهاد للآخرة، واحذروا من الدنيا غاية الحذر، واحذروا من أهلها، والحذر من الإعجاب بها، فإنها سراب، وحلالها حساب، وحرامها عذاب، وهي إلى خراب. قال سبحانه: إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. وقال نبينا صلى الله عليه وسلم: ما الدنيا في الآخرة إلا مثل ما يجعل أحدكم إصبعه في اليم فلينظر بما يرجع. وقال صلى الله عليه وسلم: الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر. وقال صلى الله عليه وسلم: يؤتى بأنعم أهل الدنيا من أهل النار يوم القيامة، فيصبغ في النار صبغة، ثم يقال له: يا ابن آدم، هل رأيت خيرا قط؟ هل مر بك نعيم قط؟ فيقول: لا والله يا رب. ويؤتى بأشد الناس بؤسا في الدنيا من أهل الجنة، فيصبغ في الجنة صبغة، فيقال له: يا ابن آدم، هل رأيت بؤسا قط؟ هل مر بك شدة قط؟ فيقول: لا والله يا رب، ما مر بي بؤس قط ولا رأيت شدة قط. فأخرجوا الدنيا من قلوبكم عباد الله، ولا تتعلقوا بها، واصرفوا كل همومكم إلى الآخرة، وكونوا في الدنيا كالغرباء، فإنها عما قليل ستنتهي. قال عبد الله بن عمر رضي الله عنه: أخذ النبي صلى الله عليه وسلم بمنكبي فقال: يا ابن عمر، كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. وقال الحسن البصري رحمه الله: المؤمن في الدنيا كالغريب، لا ينافس في عزها، ولا يجزع إذا أدبرت، له حال وللناس حال،
لا ينخدع بمن خدع به الناس ولا يغتر بما اغتر به الناس. وعن يونس بن عبيد قال: الدنيا كرجل نام فرأى في منامه ما يكره وما يحب، فبينما هو كذلك إذ انتبه من منامه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من كانت الآخرة همه جعل الله غناه في قلبه وجمع عليه شمله وأتته الدنيا وهي راغمة، ومن كانت الدنيا همه جعل الله فقره بين عينيه وفرق عليه شمله ولم يأته من الدنيا إلا ما قدر له. وقال عليه الصلاة والسلام: إن أكثر ما أخاف عليكم من بعدي زهرة الدنيا. فالله الله يا إخواني، الله يا إخواني، انتبهوا من الغفلة واستيقظوا من الرقدة ولا تنفتنوا بالدنيا، واعملوا للآخرة وتزودوا لها، فإن الرابح من التزم بشرع الله وكف عن حرمات الله واستعد للقاء الله سبحانه. إنا لنفرح بالأيام نقطعها، وكل يوم مضى يدني من الأجل، فاعمل لنفسك قبل الموت مجتهدا، فإنما الربح والخسران في العمل. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يخرجنا وإياكم من الدنيا وهو راض عنا. اللهم أخرجنا من الدنيا وأنت راض عنا، اللهم أخرجنا من الدنيا وأنت راض عنا. اللهم لا تفتنا في الدنيا وسخرنا فيها لطاعتك يا حي يا قيوم. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة دارنا ومقامنا يا رب العالمين. اللهم اجعل جمعنا هذا مرحوما وتفرقنا بعده معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر ذنوب المستغفرين واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، والطف بأمة محمد أجمعين. اجمع شعثهم ووحد صفهم وقو كلمتهم وانصرهم على عدوك وعدوهم يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.